قناة شنو اخبارها؟ يا قناة؟ قناة الفضائية اللي عندنا، شو ما فتحتوها؟ اشو اكثرهم اللي يشتغلون فيها بالبلدية اجور يومية، المخرج اجور يومية بالبلدية. اسمها قناة ولكن هم منظفين، لا أكثر ولا أقل، فلوس ماكو. فلوس ماكو. اي. زين، اقول لك نريد نطلع موسيقى. ماكو موسيقى. نريد نطلع افلام، مسلسلات عربية اجنبية. حبيبي، ما نتعامل احنا لا افلام ولا مسلسلات ولا اغاني، لا تزعجني، خليني اشوف شغلي. زين، المن فاتحين القناة لعد؟ للدعاية بس. زين، القناة مطلوبة للقمر الصناعي، مطلوبة للانترنت. شلون نمشي حالنا؟ جاي تعيد وتكرر روحها، تعيد وتكرر روحها. يا عيني، شو اسوي انا؟ شنو بيدي؟ فلوس ماكو، مطلوبة، خليه يسدوها. يسدوها؟ مو احنا جاي نشتغل لاجل البصرة عود. اوه، هذا حكي تعبان وما من وراه نتيجة، لا تزعجني رجاء. الله يساعدك، انت بصراوي؟ اي. محتاجة؟ محتاجه لفه. ليش؟ واحده. محتاجة؟ ما عندك ابو؟ هذا ابوها، شوف، هذا ابوها رجال فقير مسودة، تعال. زين، انت يعني شلون عايشه؟ على من عايشه؟ ليش ما تحكي؟ جاي تجدين؟ قاعد يعطون الشيء. زين، ست، القناه لازم تعرض معاناه الناس. اكيد. انت ليش ما تشتغل؟ عمي، قبل 5 دقائق جتنا على غدا، ما عدا فلوس غدا. يا قناة. خطيه، شنو مو خطيه؟ احكي، يلا احكي. تعاي تعاي حجيه، تعاي. زين، انت احكي للكاميرا، احكي للكاميرا، على شنو اللي محتاجه انت؟ ليش جدي؟ كافي، سمعتك بما فيه الكفاية، كافي، وخر. انتهى بس الشهر والقناة متوقفة. الناس ماكو بث. احنا نريد نعرض بالقناه معاناه الناس، نريد نحسن مستواهم. يا اخي، القناة متوقفة حاليا وماكو بث، انت بس حاب انك تشهر وفقط. شو شهر؟ هاي معاناه الناس. كافي، يا اي معاناة اللي تحكي عنها؟ داوود. نعم ست. تعال. نعم. داود. نعم. هاك داود، هاي المفاتيح مال القناة. نعم. تطلع كل الموجودين وضع، خليهم يروحون على البلديات وسد القناة، ولا تخلي اي احد يستعمل الاجهزة. ليش؟ لان القناة لازم تنسد. سوي اللي قلت لك عليه. القناه صوت المواطن، صوت خلاص. الوطن، ليش؟ شوف شو تسوي ست. ليش؟ حال الدنيا دوارة وكل يوم بحال، حال الدنيا أها وغربة وموال، حال الدنيا دوارة كل يوم.